يعني اغلق الحمام لاسباب امنية. مثلا شنو ينفجر البريج، خاف اذا واحد دخل جوا. حوادث. اي. صارت حوادث مال بوك؟ طبعا. ها، هواي انباقت ناس، محلات. هاي ناس انباقت. انباقت وراحت. وراحت. عشان تعالي من تحرس. اخبز بركات ام البنين. نعم، ايش قد بلف؟ 5 بلف. من لا شافتك ام البنين. حاجة بربع، حاجة بربع، حاجة بربع. سلام ورحمة الله، حياك الله. شلون تبيع هاي؟ نقطة مال كهرباء بربع، هاي بربع. ايش دعوه؟ بربع، ايش دعوه؟ بربع، ايش دعوه؟ والله يساعد البايسكل هم، الله يساعد البايسكل عليك. الله يحفظك. المدرسة خربان انت وياها، تمام؟ قالوا تولوا ما اريد. اي واضح. ليش؟ من زمان عفتها؟ آه. ها؟ ليش؟ ما بيها فايده. المدرسة ما بيها فايده. البيض والطماطه بيه فايده. آه. عافية عافية. على خايف على trash shoes. على trash shoes، ما خايف على رجلك. ما خايف على تضربها رجلك. قزازه. إيه. تضربها. لا لا، خايف على trash shoes. ايه.